اليوم الوصفة هي دجاج مشوي بالفرن، محشي بطريقة سهلة وبدون تتبيلة معقدة، بحيث يطلع ذايب، يعني بس نلزم العظم ينفصل رأسا من اللحم. وحتى منطقة الصدر اللي تكون عادة أنشف مكان بالدجاج، بس بطريقة اليوم راح تطلع طيبة ذايبة ومهروسة، وراح نشوفها بنهاية الفيديو. الدجاج اللي راح نسويه اليوم كلش يشبه الدجاج اللي نشتريه من برا، اللي يكون بهاي الطبقة الكريسبي. وراح نشوف طريقة الشوي المضبوطة، الحرارة المناسبة اللي تخلي الدجاج يستوي، يذوب من الداخل، وبنفس الوقت ما يحترق أو يتيبس، يكون جوسي مليان بالعصارة من جوا مثل ما نشوف. وقبل ما نبدي، إذا أول مرة تشوفون قناتي، أنا اسمي نهرين. إذا حبيتوا الفيديو يا ريت تسووا له لايك، وإذا ما مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا الجرس حتى توصلكم إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. أول شي نبدي بيه نجيب دجاجة حسب الوزن اللي إحنا نريده. أنا هنا الدجاجة اللي راح أسويها كبيرة، وزنها 1800 غرام، يعني كيلوين إلا شوية. راح أجيب كاسة كبيرة، أخلي بيها كمية زينة من الملح، هنا أكثر من ربع كوب، 4-5 ملاعق خل أبيض أو أي نوع خل موجود عندنا، ونذوب الملح كل زين. وحتى الدجاجة تنغمر بالمي بالكامل، راح أجيب صحن أخليه فوقها، وبعدين أغلفها بنايلون وأدخلها الثلاجة. أبقيها بالثلاجة أقل شي ليلة كاملة، وإذا أقدر أبقيها يوم كامل، يعني 24 ساعة. إذا ما عندي وقت أقل شي أبقيها بالمي 5 ساعات. نشوف هنا أنا بقيتها يوم كامل، شلون المي يطلع بيه كل الزفر الموجود بالدجاجة، بنفس الوقت الملح يدخل يوصل حتى للعظم. هنا صفيتها من المي، ما راح أغسلها، بس أصفيها وأرجع أنشفها كل زين. أتأكد أنه أنشفها من جوا ومن برا، حتى الجلد يكون كريسبي ويكون مقرمش وتستوي بشكل كلش حلو والتتبيلة تلتصق عليها. التتبيلة اللي راح نسويها كلش بسيطة بدون تفاصيل معقدة، بنفس الوقت تنطي الطعم ولون رهيب للدجاجة. خليت شوية مايونيز فوقها بابريكا حلوة، راح أخبطهم ويا بعض وأبدي أدهن بيهم الدجاجة. هالتتبيلة تخلي الدجاجة تاخذ لون كلش حلو، الجلد يصير كريسبي، وتنطي طعم موزون ونكهة كلش روعة. ليش؟ لأنه مكونات المايونيز على بعضها، الدهون الموجودة بيه، الحموضة على الحلاوة والتوابل، بنفس الوقت لون البابريكا يخلينا نوصل للون اللي نريده، ويخلي الدجاج يحتفظ بنكهته الأصلية بدون ما نسوي هوسة من التوابل والنكهات اللي تخلي طعم الدجاج الأصلي يضيع. هنا راح أتأكد إنه التتبيلة تغطي الدجاجة بالكامل من برا ومن جوا، وأحاول هنا أدخل إيدي بين الجلد وبين اللحم، حتى شقد ما أقدر مسافة من الدجاج أغطيها بالتتبيلة. وبعد ما أكمل تتبيل الدجاج بالكامل، راح أبدي أحضر الرز اللي راح أحشيها بيه واللي راح أخليها فوقه. هنا عندي قدر خليته على نار وسط، خليت بيه ربع كوب زيت وبصلة واحدة مفرومة مربعات. راح أقلي البصل شوية، بعدين أضيف له نص كوب من الجزر، هذا جزر فريش ما مطبوخ، ونص كوب من البازاليا اللي مجمدة ومذوبتها. الأفضل إنه ما نستخدم المعلبة حتى لا تنهرس. راح أغطيها وأتركها على نار هادئة حوالي 10 دقائق. بعدها أشيل الغطاء، أشوف شلون انقلت الخضار ويا بعض. راح أضيف كوبين من الرز اللي غاسلته ومصفيته، وملعقة كبيرة ملح أو حسب الرغبة، ملعقة صغيرة من السبع بهار أو البهارات المشكلة، وأحركهم كل زين ويا بعض. وبعد ما أتأكد إنه الخضار اختلطت بالكامل ويا الرز، راح أضيف المي. الكمية مال المي طبعا تكون حسب نوعية الرز المستعمل. المي خليته بدرجة حرارة المطبخ، خليت كوبين مي لكوبين رز. راح أغطيه على نار وسط إلى أن يغلي ويتبخر المي مثل ما نشوف. بهالمرحلة هذه اللي المي بيها تبخر، بنفس الوقت الرز هنا مستوي تقريبا نص استواء. راح أبدي أشيل من هذا الرز وأحشي بيه الدجاجة. الباقي من الرز أغطيه حتى يكمل استواء، وأقدمه بعدين مع الدجاج لما تستوي. هنا كمية الرز اللي راح أحشي بيها الدجاج تعتمد على حجم الدجاجة، بس بكل الأحوال ما أخلي كمية كبيرة، بحيث أنطي مجال للرز أنه يستوي وتكبر الحبات مالته بعدين. حتى أقفل الدجاجة كلش زين، ممكن أستخدم عيدان الشوي هذه اللي عندنا الرفيعة، أو ممكن أستخدم عود الأسنان. أنا أفضل عادة أستخدم عود الشوي بالطبقة هذه الخارجية حتى تقفل الدجاجة بشكل كلش زين.
وإذا ما متوفرين ممكن حتى إنه نخيط الدجاجة، لكن العيدان طبعًا استعمالها يكون أسهل. هنا دا أخيط الدجاجة كأنما بهذا العود، بعدين الحافات الزايدة اللي راح تكون من الصفحتين راح أقصها أو أكسرها حتى لا تحترق لما الدجاجة تكون بالفرن. هنا كسرت الزايد من العود وراح أخيط المكان الصغير الباقي بعودة أسنان حتى أضمن إنه الرز ما راح يطلع أثناء الشوي، وبنفس الوقت راح يستوي كل زين وهو بالفرن. أجيب ورق زبدة أبطن بيها الصينية اللي راح أشوي بيها الدجاجة، أخلي الدجاجة ممكن بأي اتجاه أريده. هنا أنا خليت اتجاه الدجاجة الصدر يكون بالأسفل، لأنه ردد إنه الصدر يستوي كل زين بالقاعدة. هنا كان عندي شوية تتبيلة باقية دهنت بيها الأماكن اللي طخيتها بإيدي. هنا سويت دجاجة أخرى، زيت كمية البابريكا وخليت الاتجاه مال الدجاجة بالعكس، يعني خليتها على ظهرها، الأجنحة دخلتها جواها حتى لا تحترق، وشديت الفخاذ بخيط. طبعا هذه الدجاجة مو محشية، بس ردت أشوفكم الاتجاه مالتها. وهسه راح نجي على أهم فقرة وهي الشوي. راح أدخل الدجاج على فرن محمى مسبقا بدرجة حرارة 200 درجة مئوية. الحرارة أكون مشغلتها بس من تحت، وأخلي الصينية على أعلى شي ممكن توصله الدجاجة، يعني ما أخليها بالرف الوسط لكن أخليها أعلى شي، وهي راح تستوي شوية شوية من جوا وتحمر من فوق بالحرارة اللي راح تطلع عندي من جوا. هنا هاي الدجاجة فات عليها ساعة واحدة، راح أبدي أشيل من هذه العصارة والدهن اللي نازل منها وأخليه عليها، وأرجع أدخلها الفرن وانتظر عليها، ودرجة الحرارة ما زالت عندي 200. طبعا انتو كل واحد لازم يراقب الفرن بحسب درجة الحرارة اللي عنده، يعني إذا شفتوا أنه دا تحمر شوية أكثر من اللازم من فوق وهي بعدها ما مستوية، ممكن شوية تنزلون الحرارة. أنا عندي أخذت بالضبط ساعتين والحرارة كانت بس من جوا، ومن فوق مثل ما دا تشوفون أخذت هذا اللون الحلو بسبب الحرارة اللي تطلع من جوا وتنعكس فوق على الفرن. طلعتها بعد ساعتين بالضبط وهي مستوية بالكامل، نفس الوقت مستوية من كل الجهات، يعني مو بس من جوا أو من فوق، وماخذة لون حلو من برا، وبنفس الوقت اللحم مالتها مستوي من الداخل بدون ما تتيبس. هنا عندي الرز طبعا استوى وراح أخليه بصحن التقديم. وأنا عادة أحب الرز اللي أقدمه ويا الأكل يعني يكون حار، هسه مطفية عليه النار، لذلك الرز اللي أحشي بيه الدجاجة أطبخه على حدة، يعني يكون حوالي نص كوب رز، وبعدين لما تقرب الدجاجة على الاستواء أطبخ هذا الرز ويا الخضار بشكل منفصل، يعني يكون جديد حتى لما أقدمه وياها يكون حار. وشفتوا هنا بس طخيت العظم انفصل رأسا بدون أي مجهود، هذا معناها هي مستوية استواء كلش مضبوط. وحتى هنا نشوف قطعة الصدر اللي هي عادة تكون أقل جزء يستوي بالدجاج ويكون ناشف، لكن هنا نشوف لو تشوفون حركة أصابع إيدي بس دا أضغط عليها على اللحم رأسا دا يتفلش وينفصل. يعني إذا تريدون تسوون دجاج يخبل سووا هذه الطريقة، نقعوها بالمي راح تشوفون شلون كل الزفارة اللي بالدجاج راح تطلع بالمي، والملح راح يوصل حتى للعظم، وبنفس الوقت تكون هالشكل رطبة ومستوية من الداخل، والتتبيلة تنطيها في الطعم وقرمشة بحيث الجلد يكون كلش كريسبي ويخبل. أتمنى تكتبوا لي إذا جربتوها بالتعليقات، وأشوفكم على خير في فيديو قريب جاي.